صباح الخير من موسكو. أول ما توصل هنا في كم حاجة حيلفتن انتباهك، زي أولاً أن اللغة الإنجليزية نادر تصادفك، لأن اللغة الروسية الأبجدية الغريبة متاعتها هي اللي مكتسحة المكان. Привет. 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 ثانياً حتلاحظ أن النظافة هنا على مستوى عالي جداً أكثر مما تتصور، بس لو تركز أكثر من هيك حتلاحظ حاجات تانيات. خلينا نقول لكم في الفيديو هذا. أولاً مفتاح الدولة. مفتاح روسيا هو 7، فلما تكتبها مع الصفرين الدوليات يطلع لك 007، ومن فينا ما يعرفش 007 أشهر سلسلة أفلام عن الاستخبارات السرية. جيمس بوند سموه 007 لأن 00 هي رخصة القتل، أما رقم 7 لأن سابع شخص يحصلها الرخصة هذه. ولكن صدفة أن دولة مشهورة باستخباراتها القوية زي روسيا أن يكون مفتاح اتصالها الدولي 007 صدفة مش عادية بوك. My name is رخاليستا، محمد رخاليستا. أوكي، ثاني حاجة فاجأتني في روسيا هي أعداد المسلمين هنا. كم تتوقعوا أعداد المسلمين في روسيا؟ 40%. الرقم صدمني شخصيا، ولكن السبب مش بس أن في روس مسلمين، ولكن في أعداد هائلة جدا من المهاجرين من آسيا الوسطى زي الأوزبك والطاجك وغيرهم. أوكي، حاجة واحدة أخرى لها علاقة بالإيمانيات، وهي لما تفضلها حتلقاها دارجة جدا عند الروس، وهي المعتقدات الغريبة اللي عندهم. القطوس. The cats and the houses. Most of Russian people believe that when you buy a house or apartment, you need to first of all put a cat in first. So because we think that cats can detect supernatural stuff, and so if the cat feels comfortable in the apartment or in the house, it means you can live there. So, what if the cat comes inside and don't live? Well, I know actually some people who decided to not live there. Easy. The title isn't mine now. I'm not letting you live here. وفي روسيا يؤمنوا بحاجة واحدة أخرى، وهي أنك لما تتفاول فأل سيء شنو تدير؟ 3 times. We think that you have an angel on your right shoulder and a devil on your left shoulder, so I don't have anyone here. It's for luck. So you just spit 3 times on your left shoulder to the demon and everything will be good. Прекрасно. Awesome. Salt shakers. So if you drop salt shaker on the table or on the floor, it means that you're going to fight with somebody. So you can do it and you're not going to fight with somebody. Tell my boy. So we have this thing, but we think that in every house lives little man that keeps everything and puts everything clean. And if you make him angry, so you don't leave cookies or candies for him at the table, he will take your stuff and hide them from you. So if you lost your sock or your headphones, it means that you made Domovoy angry. اوكي، don't make the domovoy angry. اوكي. الحاجة الرابعة اللي نتكلم عليها أعتقد الكل يعرفها، أنا نتكلم عن المشروب. كحول، فودكا، خمرة، سكي. لا خلاص أعتقد وصلت الفكرة. الكلام الجاي ما هوش تشجيع على استهلاك الكحول، ولكن المشروب القومي الروسي الفودكا. روسيا عندها المركز الأول في العالم في استهلاك الكحول. الصحفي بيتر بيكر في واشنطن بوست قال إن الروس يستخدموا في الفودكا حتى لاستخدامات طبية. الأهل ينقعوا في كوار القطن في الفودكا ويطبطبوا بيها على أطفالهم لما تكون عندهم حرارة، والفودكا يخلطوا فيها مع الفلفل لما شخص بالغ يكون عنده برد، والفودكا يشربوا فيها مع ملح لما تكون بطنك تلعب. ويقول إن في علماء نوويين شربوها عشان يحموا روحهم من الإشعاعات. تخيل. أوكي، آخر نقطة وأهم نقطة في رأيي هي الشعب الروسي. الانطباع اللي أنا شخصيا كنت واخده قبل ما نجي هنا هو أن الروس غير ودودين، ومهما حاولت أن ما يكونش عندي حكم مسبق على الشعب هذا الأمر شبه مستحيل، لأن الإعلام بكل بساطة الإعلام يقدم فيهم بالشكل هذا إنهم ناشفين، عصبيين، باردين، عقليتهم مافيا. فلما وصلت هنا لاحظت فعلا ان انا نبتسم للناس في الشارع، ولكن الناس ما تبتسملش. الناس في الشارع لما نسألهم عن المواصلات، الموظفة متاعت الهوستل والبياعين، الروس فعلا بخلاف ابتسامتهم. تمام، في الدول العربية الابتسامة للغرباء يا اما عشان المجاملة يا اما لان نعتبرها صدقة.
بالنسبة للدول الغربية الابتسامة للغرباء عشان تبين انك ودود معهم. لكن في روسيا الغريب انت مش حيبتسم لك. ليش؟ لما خلطت الروس اكتشفت فعلا انهم بخلاء في ابتسامتهم لما ما يكونش في داعي انك تبتسم. So we usually don't smile to strangers because we think that smile is something special that you can give only to a family or to a friend. لكن لو أنت صديقة وصار موقف يستحق الابتسامة أو الضحكة حتشوف الابتسامة الحقيقية من القلب. بعد تجربتي في روسيا في 3 مدن حاولت أني نحتك فيها بالناس على قد ما نقدر، اكتشفت أن الشعب هذا لطيف جدا. الغريب في الشارع حيوقف لك عشان يدلك على اتجاهات بس لو شافك حاير. أحيانا ما فيش داعي تسأل الغريب. والروس يحبوا يتعرفوا، يحبوا يكونوا صداقات. فلو صنفنا شعوب العالم لشعوب ودودة وغير ودودة، الشعب الروسي حيكون على الجنب هذا. الشعب الروسي حيكون في الجانب هذا. في الأخير نبي رأيكم في التعليقات، شنو أكثر حاجة غريبة أو لفتت انتباهكم عن الروس أو في الحاجات اللي تكلمت عليهم في الفيديو هذا؟ اكتبوهن، استنى فيكم. وعلى فكرة الفيديو الجاي حيكون حتى هو في روسيا بس مكان ما تشوفوش فيه في الإعلام، مدينة مميزة جدا. تلاقوا فيديو جاي. سلام.